الجورنال هو واحد الوثيقه اللي كتبين فيها لونتربريز العمليات اللي كتقوم بها، سواء شرات شي حاجه ولا باعت ولا خلصت شي حاجه. جميع العمليات اللي كتقوم بها كديرهم تما. وبريزونطاسيون تاع الجورنال كتكون على هذا الشكل. هنايا سيدي كنديرو النيميرو دي كونط اللي كيكونوا في بلون كونطابل. هنايا لانتيتيلي لي كونط اللي خدمناهم، لتحت كيكون ليبيلي النوع تاع ديك العمليه. يمكن لك تكتب النيميرو د الشيك اللي خدمته تما، ولا نيميرو د فاكتير، ولا ديك العمليه شنو هي، يقول اشا ولا فونت. ولا هنايا كيكونوا الفلوس باش شحال خلصنا. وهنايا عاوتاني نفس خصو يكون تساوي بين كيف ديبي كيف كريدي ديما. اما بالنسبه لهاد الاخر كي كنديرو باش كنختاروهم كنشوفوا بحال هكا. كيف كتشوفوا هنايا هادو هما تاع البيرو، هذا لاكتيف هذا الباسيف. بالنسبه للاكتيف كنشوفوا واش الا كان اوغمونطاسيون، الا كان طلعت بحال مثلو قال لك اكيزيسيون دان تيران، يعني شرينا شي تيران جديد راه تزاد عندنا خصنا نديروه في الديبي. كان نقص قال لك فون دان تيران ولا فون دان بيرو ولا شي حاجه نتاع الاخر كتنقص، يعني كنديروها في الكريدي. والباسيف العكس ديالو، الا نقصت شي حاجه ديمينيسيون فالور، الا نقصت رانا كنديروها في الاخر. بحال مثلو كان عندك شي كريدي وخلصته، راه نقصت القيمه ديال الكريدي، مابقاش تسالو كاع داكشي، يعني كنديروه في الديبي. بصح الا كنت عاد شديت شي كريدي بحال شريت على شي فورنيسور وعاد شديت عليه عاد كيبدا يسالك، يعني غادي يطلع القيمه ديال داك الكريدي، غادي نديروها في الكريدي صافي. وهنايا هذه بالنسبه للسي بي سي، يعني لي كونت تاع لا كلاس 6 ولا كلاس 7. لا كلاس 6 يكون فيها لي شارج عاوتاني نفس الحاجه كيف لاكتيف. الا تزادت بحال مثلو اشاد مارشونديز، شريت واحد المارشونديز راح تزاد القيمه، يعني راح تزاد القيمه تاع ديك الحاجه، يعني خصنا نديروها في الديبي. نقصت ديك الحاجه بحال مثلو نقصت تما كنت شريت وليت رديتها له، يعني نقصت عندنا ديك الحاجه غادي تكون في الكريدي. وهنا بالنسبه لي برودوي نفس الحاجه نتاع الباسيف. نقص ديمينيسيون فالور كنديرها في الديبي. اوغمونطاسيون دو فالور بحال مثلو فون دو مارشونديز، راك بعت المارشونديز يعني طلعت القيمه تاع ديك الحاجه، يعني ها لي فون طلعوا غادي نديروها في الكريدي. دابا كيف تشوفوا هو الجورنال قدامنا، غادي نفهموا اوبيراسيون بار اوبيراسيون، غادي نشوفوا نحاولوا شويه باش يوصل للفكره. هنايا كي كتشوفوا ها هي لادات اللي هضرنا عليها، ها هما الانتيتولي الزوج، ها هو ليبيلي، وها هو ديك لاسوم اللي كنديروها في التيبي واللي كنديروها في الكريدي. بالنسبه الاولى غنمثلوا شي واحد حط في الشركه ديالو واحد الفلوس، يعني شنو راه جبد من فلوسو اوغمونطا كابيتال. ملي كتوغمونطي الكابيتال يمكن لك تجيب ماتيريال، يمكن لك تجيب تيران، يمكن لك تجيب فلوس وتحطهم في لابونك. يعني مادام جبت من جيبك انت كانسان وحطيت في الشركه، يعني راك حطيت في لابونك تاع الشركه، في كونت ديال الشركه. هنا هذه لابونك ديبيتا، حيتاش لابونك نتاع لا كلاس 5 يعني لاكتيف. وفي الكريدي كنديرو كابيتال سوسيال، حيتاش راه الكابيتال ديال الشركه طلع. بالنسبه لوبيراسيون زاوجه، الشركه مشات دارت الكريدي على واحد البنكه، هذه البنكه تجبد من الفلوس ديالها وتحط في الكونت تاع الشركه ياك. كيف كنشوفوا بنك لا كلاس 5 يعني كتكون في الديبي، هي ديبي يعني كتطلع. وبالنسبه للكونت تاع الباسيف اللي هو اونبري دي زيتابليسمون دو كريدي لا كلاس 1 1481. والاخرى عندنا في الكريدي اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي، حيتاش داك الكريدي اللي مشينا درنا على لابونك زادو. الوغ لي زومبرانت زادو، كيف قلنا الحاجه ديال الباسيف كي كتزاد القيمه ديالها فكنديروها في الكريدي. هنايا هاد لوبيراسيون الثالثه، الدوله كتعطي واحد سيبفونسيون لانفستيسمون، كتعطيك واحد المساعده باش كدير الاستثمار كتعطيها لك. يعني ها هي طلعت دخلتنا، وفين ندخلوا ديك الفلوس في لابونك ديالنا. ها هي لا كلاس 5 دي بي راه طلع لا فالور ديالها حيتاش تدخل فيها الفلوس. والكريدي يعني هذاك مورد عطاتو لك الدوله، ومادام زادت القيمه ديالو هو ديال الباسيف فغادي نديروه في الكريدي. فكيقول لك روتري د لا بونك بور اوغمونتي لا كيس اي لي شيك بوستو، فكتجبد الفلوس من لا بونك باش كتوغمونتي لا كيس، باش كتحطهم في لي كيس ولا كتحطهم في لي شيك بوستو. فهنايا لا بونك عندنا شي حاجه ديال الديبي ديال لاكتيف، فمادام نقصت القيمه ديالها فغادي نديروها في الكريدي. ولا كيس ولي شيك بوستو مادام زادت القيمه ديالهم فغادي نديرهم في الاخر في الديبي. فكيقول لك اشا دين باتيمون لا اكيزيسيون دين باتيمون، فكتمشي دير باتيمون حيت هي شي حاجه ديال لاكتيف، زادت القيمه ديال لي باتيمون عندنا كنديرها في لاكتيف. ومن جبدنا دوك الفلوس خلصناها بلا بونك،
الوغ بويسكو لا بنك شي حاجه ديال لاكتيف ونقصت القيمه ديالها، فغادي نمشيو ونديرها في الكريدي. كما كتشوفوا ديك 51 41 درناها في الكريدي. هاد لوبيراسيون غادي يقول لك اكيزيسيون دي ماتيريال اوتياج. غادي تشوف ديك ماتيريال اوتياج كيف كنعرفوا فيها شي حاجه كتبقى عندنا اكثر من عام. داكشي علاش غادي نديروها في لا كلاس 2، غادي نديروها في الدي بي حيت زادت القيمه ديالها. غادي يقول لك بايي لا مواتي بار بانك et la moitié à crédit بليس دان. كتشوف ملي لا مواتي بار بانك غادي تشوف القيمه ديالها شحال باش شريناها وتقسمها على وتضربها ب 50%، النص بلا بانك واللي بقى لك ا كريدي يعني فورنيسور دي موبيليزاسيون حيتاش راه اكثر من عام. لو كان قال لك قل من عام غادي تمشي لا كلاس 4 ودير ديت سيغ اكيزيسيون دي موبيليزاسيون. وديك فورنيسور دي موبيليزاسيون راه في الباسيف، يعني مادام زادت القيمه ديال داك لو ديت يعني كنديرها في الكريدي. فالحاجه اللي خصك تديرها هنايا انه تشوف ديك الحاجه ديك لوبيراسيون اللي عندك، كتشوف لي كونط اللي غادي تخدمهم وكتشوف ديك الحاجه واش اكتيف ولا باسيف. فكيف شرحنا في الاول اللي اكتيف فاش كتزاد القيمه ديالها كتكون في الدي بي، فاش كتنقص كتكون في الكريدي، والعكس صحيح. وراه غير شويه ديال التمارين وتفهم لوبيراسيون كما نقولوا الفرونسي شويه راه تفهم مليح ان شاء الله.